السلام عليكم اخواني، مرحبا بكم. دونك دابا غادي نخدمو واحد ليكزامان ناسيونال، ولكن غير في البارتي ديال لاريتميتيك ديال دوزيام باك سيونس مات. دونك غنخلي لكم ها هو ليكزام لا بارتي ديالو اللي هو جو بونس 2015. دونك حاولوا تحبسوا الفيديو، تحاولوا ديروا معاه واحد المجهود عاد باش تشوفوا الكوريكسيون. دونك انا ندوز الكوريكسيون، مي نتوما حاولوا تسدوا الفيديو وخدموا. Donc la première question nous dit quoi les données اللي عطاونا هما soit x appartenant à z tel que x à la puissance 1439 moduli 1436 2015. Donc هادو هما المعطيات. Donc première question هي montrer que les nombres 1436 و 2015 montrer que 2015 et 1436 sont premiers entre eux. دونك باش نجاوبوا هاد لا كيسيون، لاحظوا في المعطيات لي دوني راه عطاونا كو 1436 fois 1051 plus ou moins 7 fois 2015 est égal à 1. دونك هادي عطاوها لنا في المعطيات. دونك هادي الا لاحظنا شويه راه كتشبه الكتابه ديال تيوريم دو بيزو. دونك يكفي الاعداد اللي بغيتو هما هادو، دونك يكفي نوضع هاد لي دو نومبر نوضعهم على شكل يو اف في باش نوصل للتيوريم ديال بيزو. دونك اون فوا دونك هادي قلنا نوضعوها فوا اي بلس 2015 فوا في ايكال 1. كنزيدو افيك كنوضعو شنا هي اي وشنا هي في. دونك من هاد الكتابة ديريكتومون غنجي نكتب دابخي بيزو صافي 2015 مع العدد الاخر سون بروميير اونتر او. دونك دوزيام كيسيون كتقولنا مونطري كو. Donc, on a le sujet, c'est-à-dire montrer que si d divise x et d divise 2015, donc cela nous donne que d divise 1436. Donc, هذا هو السؤال. donc نحاولوا نجاوبوا عليه. donc إلا لاحظنا في المعطيات ديال التمرين كامل عطاونا معطى واحد اللي هو هذا، اللي فيه اكس وفيه 2015. دونك راه هو الوحيد اللي يمكن يستعمل، حيت ما عندي حتى معطى اخر، حيت اكس سي انكوني ماشي شي عدد. دونك هو نستعمل لا غولاسيون اللي عطاوني هنا ديال كونغرونس. دونك نبداو اون اكس بويسونس 1433 موديلي 1436 2015. دونك شنو شفنا في القاعده في الكور ان هذه implique l'existence d'un entier relatif appartenant z tel que x à la puissance est égal à alpha plus 2015 fois k. دونك غنحاول نعزل هذه بوحدها. دونك كتكون عندي أس 1400 موان 2015 فوا k est égal 1436. دونك هادشي لاش اللي عارف. دونك هذه هي لا غولاسيون اللي نقد نوصل ليها، اللي فيها لي دوني ديال الكيسيون، فيها اكس فيها 2015 وفيها 1436. دونك عاوتاني نستعملوا لي دوني ديال السؤال شنو عطاني دي ديفيز اكس دي ديفيز 2015. دونك غنبداو قلنا دي ديفيز اكس
et D divise 2015. دونك باش نوصل لهاد لا غولاسيون شنو خصني؟ دونك من هادي راه صحيح عندي الحق ندير بويسونس. دونك دي ديفيز اكس على بويسونس 1439 اي دي ديفيز 2015 فوا كا. دونك هادو سو سون دي زابليكاسيون ديال لو كور اللي هما حاجه ايميديا. Donc, si d divise x à la puissance 1439 et d divise 2015 fois k, donc d divise toute combinaison entre ces deux nombres. Donc d divise x. نختار la combinaison اللي تناسبني اللي غادي نزيد انا غير الموان. k cela implique que d divise. donc هاني وصلت للجواب اللي بغاو. بهذا نكون جاوبنا على التمرين الثاني. السؤال الثاني. Donc d'abord la question suivante. Donc قال لك montrer que x et 2015 sont premières entre eux. Donc montrons. Donc نحاولوا نبدلو الصيغة montrons que. Donc c'est-à-dire le PGCD de 2015 et de x est égal à 1. دونك في لا فيديو الا لاحظتوا في لا فيديو فاش ديمونطرينا على بزاف استعملنا واحد القضيه اللي هي في ديال البي جي سي دي. دونك كنبداو بها حيت ما عنديش شي حاجه اخرى من غيرها هي. دونك شنو نقدر نعرف على لو بي جي سي دي دو نومبر؟ دونك اون سي كو بي جي سي دي دو 2015 et x elle divise 2015 en même temps elle divise x. دونك هادو هما اللي نقدر نعرف. دونك هاد الجوج هادو شنو غيعطيوني؟ دونك الى مونطرينا في لا كيسيون اللي قبل كو سي الى لقينا واحد لو نومبر اللي ديفيز اكس و ديفيز 2015 سو نومبر راه ديفيز 1436. دونك نقدر نستغل هادي. دونك غنحافظ نخلي هادي غنخليها ديفيز 2015 وهاد الجوج عطاوني واحد لا كونديسيون جديده هي هادي ديفيز. دونك كوم داك ساشون كو ديك الملاحظه اللي عطاونا هي هادي. دونك في هادي غنضرب في 1436 وفي هادي نضرب في ناقص 743. دونك غتولي عندي x 2015 ديفيز 2015 فوا موان. دونك هادي نضربو في ناقص 743 والاخرى غنضربو 1436. دونك قلنا وصلنا كو 2015 بي جي سي دي ديفيز 2015 فوا موان et aussi 2015 PGC de 2015 et x divise 1436 fois. donc كما قلنا لي تيوريم ديال الدرس لي بروبريتي صافي هادي ديفيز هادي ديفيز هادي. دونك غادي نديرو كومبينيزون. دونك غنديرو لا سوم ديالهم. دونك بي جي سي تي ديال 2015 x divise 2015 fois moins 749 plus 1436 fois 1051 implique. إلا لاحظتو شنو هو هدا؟ إلا لاحظتو مزيان هدا راه هو 1. دونك لو بي جي سي دي ديال 2015 و x ديفيز 1. خصني نعرف كو لي ديفيزور دو 1 شنو هما 1 et moins 1. Or, le PGCD il est toujours positif, donc on peut déduire que PGCD 2015 et de x il est égal à 1 directement. علاش 2000 الPGCD ديال 2015 مع x كيقسم واحد وحنا اون سي كو القواسم ديال واحد شنو هما واحد وناقص واحد ولكن القواسم كيكونوا موجبين حيت الPGCD كنختاروا الموجب دونك فهو واحد كنضربوا على موان 1. دونك احنا مونطرينا que 2015 et x sont premières entre eux. Donc السؤال الاخر شنو قال لنا؟ قال لنا montrer que
montrer que x à la puissance il est modulé 1 31 نفس الكتابة 1 13 نفس الكتابة مودولي 1 5. دونك انا مونطريو هادي. دونك شنو عندنا اول حاجه، عندنا واحد الحاجه اللي مهمه اللي هي شنو اللي خدينا من السؤال اللي قبل اللي هو بي جي سي دي دو اكس 2015 اللي تيغال 1 امبليك. عطاونا واحد الرومارك اللي هي que 2015 est égal 13 fois 15 13 fois 5 fois 31. Donc x est le premier avec le produit 15 fois 13 5 fois 13 fois 31. دونك تيوريم في الدرس كتقول الا كان اكس اولي مع واحد لو برودوي فهو اولي مع كل واحد فيهم. من هادي ندير واحد لامبليكاسيون هي اكس راه اولي مع 5 اكس اولي مع 13 اكس اولي مع 13 اكس اولي مع 31. هادي اللي ما بانتلوش. المهم انا ندير واحد ديمونستراسيون واحد بتيت ديمونستراسيون هنا. دونك لاحظ معايا عندي اكس elle est première avec le produit 5 fois 13 fois 31. Donc d'après Bezo, on a l'existence de le UV appartenant à Z2 tel que XU plus 5 fois 13 fois 31 fois V est égal à 1. Donc كما قلت لكم في التيوريم ديال بيزو في الفيديو ديال الشرح، راه الا لقيت هاد الكتابه دونك اكس اولي مع 5 و اكس اولي مع 13 و اكس اولي مع 31 و اكس اولي مع في. دونك هادي هي اللي استغلينا هاد الرومارك. دونك من هاد الثلاثه هادو اون ابليك فيرما هو الحل الوحيد هنايا. دونك فيرما نوضون في هاد الحاله هادي في الحاله الاولى. دونك هادي نسميها ايطوال، هادي دوز ايطوال، هادي 3 étoiles. Étoile implique que, puisque x sous 5 premier entre, donc x à la puissance 5 moins 1 modulo 1, 5. Ceci implique que x à la puissance 4, donc implique que x modulo 1, 5. غادي تقول لي منين جبت هاد 1440؟ بغيتي تعرف منين جبت دير 1440 غتقسمها على 4 غتعطيك واحد لو نومبر اللي ابارطونوا ان سو نومبر. راه هو بحال الا جيت من هنايا ودرت لا بويسونس ديال داك سو نومبر اللي البرودوي ديالو يعطيني 1440. دونك باش تكون هاد لابليكاسيون صحيحه خص يكون 1440 على 4 الى بارتي ان زد. صافي هادشي اللي خص يكون. عاوتاني دو زيتوال امبليك نفس الطريقه x على بويسونس 13 moins 1 مودولي 1 5 implique que x à la puissance 12 modulo 1 5 implique que x à la puissance 1440 modulo 1 5. نفس الطريقة هذه غادي نديرو 1440 نقسموها على 12 خصني نلقاو ابارتيان زد و دونك هذه راه ابارتيان زد حيت ديجا راه باينة. و سي غنديرو 3 زيتوال دونك implique que x à la puissance 31 moins 1 modulo 1. هنايا هادي نديرو 13 ندير 13. هنايا عندي 1 مودولي 31 implique que x à la puissance 30 مودولي 1 31. دونك بنفس الطريقة نحصل على x مودولي 1. هنا عندي 13 عندي 5 13 هنا 31. دونك هاني ديمونطريت على هاد الثلاثة ديال لي زيبوتيز. دونك دابا ندوزو لكيسيون اخرى. كيسيون كتقول montrer que دونك هاد لا كيسيون هادي مشابهة لدوك اللي درنا فايتين. montrer que x à la puissance 1440 مودولو 1. دونك اللي كنلاحظ ان هنايا ولات عندي 65 في دوك الاخرين لقيت 13 5 و 31. هنايا تزاد لي واحد لو نومبر تبدل
ومن جهة أخرى ما عنديش شي علاقة ما بين 65 وداك لو برودوي اللي كنت لقيت ديال إكس مع 13 فوا 31 فوا 5 اللي كيساوي 2015. دونك دابا ندير واحد الطريقة. قبل ما نديرها نذكركم بواحد البروبريتي في الدرس خصكم تكونوا عارفينها، دونك غنخليها لكم هنايا باش تذكروها. الا كان عندي A divise C et B divise C et d'autre part A et B sont premiers entre eux, alors le produit AB il divise C. دونك هذه ضرورية حتى هي. دونك كنبداو دابا. كنلاحظوا ان 65 خصني نحاول نكتبها على شي جداء ديال دو نومبر اللي يكونوا بروميير ويكون عندي علاقه بروميير ويكون عندي علاقه مع الاسئله اللي فايتين. دونك كنحاول نجرب داك لو برودوي عندي فيه 13 عندي فيه 31 وعندي فيه 5. دونك نشوف شكون اللي البرودوي ديالهم يعطيني 65. هو باين انه 13 فوا 5. دونك 13 فوا 5 هو 65. دونك هذه هي الملاحظه اللي غتخليني نجاوب على السؤال. دونك يعني غادي نمشي لدوك الخاصيات اللي لقينا من هادو. شنو عندي كو اكس على بويسونس 1440 مودولي 1 13 اي اكس اس 1440 مودولي اوسي 1 5. دونك من هادو شنو غندير امبليكاسيون 13 ديفيزاج 1440 موان زا. هادي بروبريتي في الدرس باينه خصك تكون عارفها. اي اكس اي 5 ديفيز اكس 1440 موان زا. دونك هاني بديت لقيت هاد لي دو كونديسيون الاولين. ها ا ديفيز سي اللي هو هذا و بي ديفيز لو ميم سي. دونك شنو خصني نمونطري كو 13 و 5 يكونوا اولين. هذه اللي ناقصاني هاد الكونديسيون كو 13 و 5 يكونوا اولين بيناتهم. وهذه راه باينه غنزيدها هنايا اي 13 مع 5 راه اوليان حيت الا لقينا القواسم 5 حيت اصلا 13 عدد اولي و 5 عدد اولي دونك فهما اوليان فيما بينهما. ديريكتومون ندير 13 فوا 5 ال ديفيز اكس أس 1440 موان زان. دونك غنستنتجو من هادي كيما مشيت من هادي لهنايا غنعاود ندير لا ريسيبروك ديالها. دونك اكس على بويسونس 1440 مودولي 1 13 فوا 5. شنو هي 13 فوا 5؟ هي 65 وهذا هو الجواب على السؤال اللي قالوا لينا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الجواب هذا. دونك دابا غادي ندوزو السؤال الاخر. السؤال الاخر اللي قالوا لنا فيه montrer que on a montré que x أس 1440 est modulé 1 2015. دونك نفس الطريقة تماما بنفس الطريقة. كنلاحظوا ان في دوك لي بينت ما كانتش فيهم 2015 كانت عندي 13 31 5 ودابا تزادت عندي 65. دونك غنحاول نقلب على واحد لو برودوي. دونك 2015 خصني نكتبو على شكل برودوي ديال دو نومبر كيون بروميير اونتر او. دونك 2015 شنو هي؟ سي 65 مضروبه في 31. هذه هي 2015. وغنبداو بنفس الطريقه بنفس هاد لا ميثود. عندي اكس أس 1440 مودولي 1 65. هذه هي اللي مونطريت دابا في هذا السؤال اللي قبل. و اكس أس 1440 مودولي 1 31 بنفس لا ميثود. 65 كيقسم 1440 موان زان و 31 كيقسم اكس أس 1440 موان زان اي 65 و 31 اوليان فيما بينهما. ديريكتومون 65 في 31 ديفيز اكس أس 1440 موان زان. دونك غنرجعو عاوتاني اكس أس 1440 موديلي 65 في 31. نحسبو هادي اللي تكون هي 2015. ونكونو دابا جاوبنا على هاد السؤال حتى هو بنفس الطريقه ديال السؤال اللي قبل. دونك
يعني كما كنلاحظوا في هذا الموحد هذا كل سؤال مرتبط مع اللي قبل منه، دونك ماشي غير نجاوب على السؤال صافي راه ساليت منه، دونك نحاول ديما نربط الاسئله ديالي. دابا غادي ندوزو للسؤال الاخر ديال هاد ليكزامان ديال الاريثميتيك. دونك ديرنيير كيسيون كتقول لينا montrons que المهم هي كتقول لك montrer que x مودولي 1051 2015. دونك كنبداو في الجواب montrons que x convenu مودولي 2015. دونك اللي نقدر نقول لك ان هاد لا كيسيون الاخرى كتكون هي استنتاج واحد الريزومي ديال ليكزيرسيس كامل. دونك هنا كيبان واش فهمتي شنو بغاو من ليكزيرسيس او نو. دونك باش نفهمكم علاش تيكون هذا هو لو بيت ديال ليكزيرسيس، انه لاحظوا في المعطى شنو عطاونا اكس على بويسونس واحد العدد اللي كبير بزاف اللي هو 1440 مودولي 1 2015. دونك في لا كيسيون الاخرى عطاني نبين لنا اكس ديريكتومون هو كونغي واحد العدد، يعني هبطنا من البويسونس، يعني بحال نقصينا البويسونس 1440 كامله باش نهبطوا حتى الاكس. يعني كنا كنعرفوا ان اكس على بويسونس عارفينه بترديد شنو، ولكن فاش اكس ما عارفينوش. دونك لو بيت ديال التمرين هو نعرفوا اكس بترديد ماذا. دونك كنجاوبوا. دونك من هذه خصني نجبد شي ايكواسيون اللي تكون فيها اكس وتكون فيها 2015 و 1051 في نفس الوقت. باش نجبد هذا السؤال خصني هاد الثلاثه يكونوا في ميم ايكواسيون. دونك كنحاول نحط المعطيات اللي عندي اللي جبت من التمرين. دونك عندي هاد الملاحظه هذه الاولى اللي من التمرين، حيت هاد الكيسيون كتكون مرتبطه بجميع الاسئله، كل سؤال يعطيك واحد لا كونديسيون كل سؤال. دونك عندي هذه هي المعطى الاول ديالي. المعطيات الاخرى دونك كنلاحظ 1051 هاني حاولت نجبدها، 2015 هاني حاولت جبتها، وخصني نقلب على اكس فين نجيبها. دونك خصني نحاول نقلب اكس فين غنلقاها. دونك عندي كذلك عندي هاد ليكواسيون نحاول نحطها حتى هي 2015. كذلك عندي واحد الملاحظه اللي مهمه، هي عندي هاد ليكواسيون اللي كانوا عطاوني في المعطيات. لاحظ معايا مزيان، هادي موديلي جو بونس هادي موديلي كوا موديلي 1436 2015. دونك لاحظ معايا مزيان في التمرين كامل فاش كنت كنخدم لي بويسونس لقيت راسي انني كنخدم كاع لي بويسونس هما 1440. دونك لاحظ معايا من هذه ما فيهاش 1440. هذه هي لا كيسيون بوحدها اللي ما فيهاش ديك نفس البويسونس اللي عند كلشي. الوغ نحاول هنايا باش نطلع هاد البويسونس غنضرب في اكس. دونك الا ضربت في اكس هنايا هو اكس غنلقى اكس على بويسونس 1440 اللي موديلي 1436 اكس موديلي 2015. دونك على ما اظن هل اكس هاني هاد البويسونس هذه اللي كانت كبيره هاني حاولت جبت هنايا اكس. دونك نحاول نربط شي علاقه ما بين هاد المعطيات اللي عندي ونشوف شنو يكون. دونك ما بين هادي وهادي عندي هادي وهادي ديريكتومون اون بو ديدوير كو 1436 اكس اللي مودولي 1 2015. هذه هي كونكلوزيون الاولى. دونك دابخي هاد لي بروبريتي نجبدو كو 1436 اكس موان 2015 واحد لو كا ايتيغال 1 كا بارتين ا زد. دي هي القاعده ديال هذه هي العلاقه ما بين لي زيكواسيون مع بترديد علاقه بترديد. دونك هاني اول حاجه جبتها. دونك هاد ليكواسيون قلنا شنو قلنا في الاول، قلنا خصني نجبد شي ايكواسيون اللي فيها اكس و 1051 و 2015. دابا جبت ايكواسيون فيها اكس وفيها 2015. دونك خصني نقلب على شي ايكواسيون اللي فيها 1051. كنلاحظ في التمرين كامل 1051 بانت غير في هاد الملاحظه هذه. دونك بما ان هادشي كيساوي وحده نحطو نعوض هاد الوحده هذا نعوضو بهذا التعبير
دونك كنلقى 1436 إكس موان 2015 كا est égal 1436 1051 موان 2015 فوا 249. دونك هاني في الاخر لقيت واحد ليكواسيون اللي كتجمع لي هاد المجاهيل كاملين اللي هما اكس 1051 2015. ماشي مجاهيل غير هما اللي متغيرات. دونك اكس ديبون لهاد الجوج هادو. دونك هاني جمعت ثلاثه ديال الحاجات جمعتهم في ايكواسيون وحده. دابا كما كنلاحظوا عندي 2015 هنا و 1436 عندي كيتعاودوا جوج مرات. دونك غنحاول نعمل ب 1436 تكون عندي اكس موان هذا فاش نجيبو هنا يولي موان اللي تيغال. نعاود ثاني نعملو ب 2015 فاكتور دوكا موان 749. دونك هاني حاولت كتبت هادو كانوا عباره على دي كومبينيزون. انا حاولت كتبتهم على واحد لو برودوي. دونك في التمرين انا بغيت 2015 يقسم لي اكس موان 1051. هادي راه نقدر نقول ان 2015 ديفيز اكس موان 1051. دونك شويه بدات كتبان الامور من هادي لامبليكاسيون كو 2015 ديفيز 1436 اكس موان 51. دونك لاحظ معايا مزيان هذه استعملناها في كاع الاسئله السابقه. استعملنا هذه الملاحظه. نعاودها لثاني مره غنعاود هاد البروبريتي. هاد البروبريتي كتسمى ديال غوس. هادي غوس اللي كنا درنا في لا فيديو اللي قبل. دونك الا كان عندي ا ديفيز واحد لو برودوي اي ا لي بروميير افيك واحد الفاكتور من هادو امبليك كو ا ديفيز سي. دونك علاش التجأت لهاد القاعده ديال غوس؟ حيت لاحظ معايا انا شنو باغي 2015 يكون كيقسم اكس ناقص 1051. هنا خرجت لي اكس ناقص 1051 ولكن مضروبه في واحد العدد اللي هو 1436. باش نحيدو عندي الحل الوحيد هو غوس. دونك خصنا نفيريفيو واش 2015 على حساب هنايا الا درنا واحد لانالوجي خصني نشوف واش هاد 2015 واش اولي مع 1436. وهذا صحيح حيت عندي هاد ليكواسيون دابري بيزو عندي 2015 اولي مع 1436. دونك on déduit que 2015 divise x moins 1051. دونك ديريكتومون نقدر نقول ان x il est modulé par 2015. ونكون جاوبت على السؤال ديالي وهو السؤال الاخر في هذا الوطني هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين وفي حلقه قادمه ان شاء الله.